بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أيها المشاهد الكريم، تحيتي إليك أن يجعلك الله آمنا في وطنك، صحيحا سليما معافى. ألتقيك في حديث القرآن الكريم عن شهر رمضان، عن تاريخه وعن رحلته في الإنسانية وعن موضوعه وعن أثره ومقصده التشريعي الذي ربى الله الخلائق عليه، وهو مقصد التقوى، حفاظا على الأوطان وأخذا بيد المجتمعات إلى التواصل وتحقيق قول الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. أيها المسلم الكريم، إن الصيام ينبت في الإنسان منابت حب الخير للناس جميعا، والصيام يساعد على بناء هذه الروح وهذا الفكر داخل المسلم الصائم، وذلك من خلال بعض السلوكيات الجميلة التي دعت إليها السنة النبوية وأكدتها السيرة النبوية في خلق رسول الله وفي ممارسات رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وفي دعوته لأمته أن يتخلقوا بهذه الأخلاق ما أمكنهم الله سبحانه وتعالى إلى ذلك. من ذلك مما يساعد على نشر الحب والتواصل بين أبناء المجتمع الواحد، ويساعد الصيام في ذلك عندما قال الرسول صلى الله عليه وآله وسلم: ومن فطر فيه، أي في رمضان أو في الصيام عموما، صائمة كان له مثل أجره. وكذلك بيان أن من فطر صائما كان له من الثواب كمن أعتق رقبة. وكذلك بيانه صلى الله عليه وسلم أن من فطر صائما سقاه الله من الحوض. وكذلك بيانه صلى الله عليه وسلم أن من فطر صائما باتت الملائكة تذكره وتسلم عليه وتستغفر له. تصلي عليه الملائكة، درجة عظيمة، وتستغفر له الملائكة لأنه صنع معروفا وصنع صورة من صور التواصل الاجتماعي. أيها الصائم الكريم، أيها المسلم الكريم، إن رمضان مدرسة وجامعة، إن رمضان روضة ربانية يستظل بظلها الصائم. ولقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصيام جنة، أي وقاية. أسأل الله أن يجعل الصيام لنا جنة ووقاية، وأن يدخلنا فيه مداخل المتقين، وأن يوردنا به موارد الصديقين، وأن يجعله خالصا لوجهه سبحانه وتعالى، حتى يجزينا به ما هو أهله. والحمد لله أولا وآخرا.